تخيل ان مجرد فكرة ممكن تكون كنز، لكن لو بدون حماية هتبقى كارثة ضيعت عليك فرصة العمر. تخيل انك فجأة تلاقي فكرتك اللي اشتغلت عليها بدم قلبك سنين اتسرقت، واخرك انك تشوفها في ايد حد تاني بيكسب منها ملايين. انت مش عارف تاخد حقك. مفيش حاجة اصعب من كده، صح؟ تعالوا نكشف لكم السر اللي بيخلي ناس كتير تخسر تعبها، وهنعلمكم ازاي تحموا افكاركم من السرقة والضياع. اسمع كده الكلمة دي. الكلمة اللي هقولها دلوقتي ممكن تنقذ شغلك كله. الملكية الفكرية. اول حاجة لازم نعرفها يعني ايه ملكية فكرية. ببساطة دي حقوقك القانونية اللي بتحمي اي فكرة او اختراع او حتى كتاب بتكتبه. ده مش كلام نظري، ده قانون موجود بيسندك. المادة 140 من قانون حماية الملكية الفكرية المصري رقم 82 لسنة 2002 بتقول لك انك لو صاحب الفكرة ليك حق تحميها من اي سرقة او تعدي. بس ثواني، في حاجات كتير ممكن تضيع تعبك، وهنا بقى تبدأ الكوابيس، زي مثلا سرقة الافكار. المشكلة دي بتحصل لما تعمل مشروع او فكرة جديدة بس من غير ما تسجلها او تحميها، وده يوضح لك اهمية تسجيل اختراعك او فكرتك او كتابك او حتى برنامج انت اللي مبرمجه، عشان يبقى ليك حماية قانونية على شغلك. طب ايه اللي هيحصل لو ما سجلتش؟ ولا اي حاجه خالص، فكرتك بس ممكن تتسرق بكل بساطه. وكمان التقليد والتزوير، لو حد قلد منتجك او عمل منه نسخه وباعها كانها الاصليه، ده اسمه تزوير. الماده 113 بتقول ان اللي بيعمل كده بيتعرض لعقوبات جنائيه بتوصل للحبس والغرامه. وبقول لك تاني، القانون مش هيحميك لو منتجك مش مسجل. وكمان انتهاك حقوق النشر، بتكتب روايه، كتاب او حتى اغنيه وتتفاجئ ان حد نشرها بدون اذنك. الماده 179 من القانون بتحمي اعمالك الادبيه والفنيه من النشر غير القانوني. لو لقيت حد بينشر شغلك بدون تصريح تقدر ترفع عليه قضيه وتاخد حقك بالكامل. اغلب المشاكل دي بتحصل لاننا بنستهتر بخطوه التسجيل. في ناس بتقول لي ادفع فلوس على الفاضي، بس لما بتحصل مشكله الندم بيبقى اكبر بكتير. التسجيل بيبدا من خلال مكاتب حمايه حقوق الملكيه الفكريه في وزاره التجاره والصناعه. دي خطوه اساسيه عشان القانون يحميك. خليني اقول لك ازاي تحمي نفسك وشغلك من المشاكل دي. اول خطوه تسجيل حقوق الملكيه الفكريه. زي ما القانون بيقول، اول واهم خطوه هي انك تسجل شغلك. عندك اختراع، روح لمكتب براءه اختراع. عندك عمل ادبي او فني، سجل حقوق النشر. وهفضل اعيد طول الحلقه، لو ما سجلتش القانون مش هيقدر يحميك. تاني خطوه التعاقدات القانونيه. قبل ما تبدا شغل مع اي جهه تاكد ان العقد بيحمي حقوقك. الماده 147 من القانون بتقول ان لازم العقد يشمل بند واضح بيحمي حقوق الملكيه الفكريه، ده عشان يبقى عندك غطاء قانوني لو حصل اي نزاع. تالت واهم خطوه هي المتابعه المستمره. ما تسيبش شغلك من غير متابعه. تابع السوق وافحص ان مفيش حد بيستخدم شغلك بدون اذنك. لو لقيت حاجه مش مظبوطه، الماده 178 بتديك الحق في رفع دعوى قضائيه والتعويض على اي ضرر حصل ليك. رابع خطوه الوعي والتثقيف. افهم حقوقك كويس. القانون مش مجرد نصوص معقده. خد وقتك وتعلم ازاي تحمي حقوقك. في دورات وورش عمل بتنظمها وزاره التجاره والصناعه. اتعلم واستثمر في نفسك وفي مستقبلك. وفي النهايه، لو كنت مخترع، كاتب، شاعر، مبرمج، مصور او حتى صاحب فكره جديده، الملكيه الفكريه هي اللي بتحمي مجهودك من انه يضيع. مالكش اي عذر انك تسيب تعبك ومجهودك يبقى في ايد حد تاني. احمي فكرتك، لانها مش مجرد فكره، دي مستقبلك كله. فاكرين؟ اللي معاه روشته القانونيه عمره ما يتعب. كان معاكم صاحب الروشته ايهاب عبد الله. نشوفكم الحلقه الجايه. سلام.